أغنية كل ما بتشرق شمس نهار للملك وائل كفوري، صاحب الحنجرة الذهبية، صوته قوي وأغانيه صعبة على علمكم يعني. الأغنية نزلت ب 1999، عملت طبعا هذاك الوقت ثورة، يعني ثورة في الغناء يعني، وضجة استمرت أقل شيء 5 سنين تقريبا. تخيل. كلمات نزار فرانسيس، شاعر ملحم بركات، والحان سمير صفير الملحن القوي والشخصيته قوية. أنا بسميه ملحن المشكلجي، لكن بينحب على فكرة يعني، ومقابلاته مفيدة وشخص صادق يعني. بحس العظماء اللبنانيين، الملحنين، الموزعين، الشعراء، ما بعرف، بحس هدول بلبنان بتحسهم صادقين وشخصيات قوية وحازمين. وهذا على فكرة من أساس النجاح بظن هو الحزم تبعهم. طق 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 طق، أو بالألماني يقولوا تسك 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 تسك، يعني خلص هيك هيك أفضل شيء بتغني، ما بتغني غير هيك. راح نغني الأغنية طبعا من مقطع، نبداها الأغنية من النص، ما راح نغنيها من الأول هالمرة. شوفوا المقطع هون، نبداها من النص، تعطي حلاوة جديدة للأغنية. يا أميرة كل النجمات، عمري كله بإيديكي، صوتك همسات النسمات، والحني بعينيكي، يا أميرة كل النجمات، عمري كله بإيديكي، صوتك همسات النسمات، والحني بعينيكي، صوبك رح ودي النهدات، حتى تضل حواليكي، وغني باسمك غنيات، ما بيحلم فيهن قمر يا حياتي. ما بيرجع. شوف هون بتغنوا كل ما بتشرق شمس نهار، تاخد لعيونك صور، جن الليل نجوم تغار، ما بدن غيرك قمر. هون في عندكم يا حياتي بيقولوا مرة الكورس، وفي عندكم هون موسيقى رائع رائع. شوفوا المقطع الثاني، مثل حكايات الخيال. بحس هيك هيك لازم تغني على فكرة يعني. لكن انتي يا حقيقة طلع فيك الصبح وما، وسماكي أغلى رفيقة، مثل حكايات الخيال. لكن انتي يا حقيقة طلع فيك الصبح وما، وسماكي أغلى رفيقة، ورش السحر عليك وقال عنك كلمة رقيقة، يلي عاطيك الجمال، جمال الكون اختصر يا حياتي. كل ما بتشرب بيرجع بعيد. شمس نهار تاخد لعيونك صور، يجن الليل نجوم وتغار، ما بدن غيرك قمر.